وتذكرون المثل القديم: لكل شيء اسم وصورة وحقيقة. كل شيء له اسم وصورة وحقيقة. والمثل الذي ضربته هو رغيف الخبز له اسم، رغيف الخبز، وله صورة وله حقيقة. لو أن جائعا كاد الجوع أن يفتك بمعدته ونشبت أظافر وأنياب الجوع في جوفه، أخذ يردد كلمة خبز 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 إلى يوم القيامة ما شبع، بل ما ازداد إلا جوعا، لأن الصورة الذهنية ستستدعي شيئا آخر سوى الشبع، ستستدعي مزيدا من الجوع. فالخبز له اسم لا يغني عنه شيئا. لو أنه ترقى فأتى بقرطاس فرسم فيه صورة رغيف كأنه خارج من أتونة يرتفع منه بخاره ويسيل من أجله لعابه، وأخذ يتأمل في صورة الرغيف مقبلا ومدبرا، ما ازداد إلا جوعا، وما تغني الصورة عن الحقيقة شيئا. لو أتى بكسرة يابسة من خبز مهمل فلاكها بين شدقيه لسدت جوعته. هذه الحقيقة. أنت مسلم، هذا اسم، لك صورة، هذه صورة، والاسم والصورة لا يغنيان عن الحقيقة شيئا. ما حقيقة المسلم فيك؟ هل استسلمت؟ أنت تنازع. المسلم مستسلم، يستسلم لأمر ربه. لذلك الدين عند الله الإسلام، الاستسلام، أن تسلم المقادة لله جل وعلا بعبادة الله وحده على مقتضى ما جاء به رسوله صلى الله عليه وسلم. فتأمل في هذا، كل شيء له اسم وصورة وحقيقة. لو أن الفئران غزت بيتك فأردت أن تخيفها، فأخذت تردد في جنبات البيت الذي ترتع فيه الفئران، أخذت تردد كلمة فأر فأر. هل يخاف فأر؟ أخذت تردد كلمة قط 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 في الأنحاء تخيفهم، وتأتي عند جحورهم وتقول قط. يخافون، يزدادون عتوا. لو أنك أتيت بجملة من الأوراق ورسمت فيها صورة هر كأنه أسد يتخلع، والتصوير حرام، لكن هب أحدا فعل ذلك وعلق هذه الصور لهذا القط الغضنفر في الأرجاء وجعله عند أفواه الجحور، ماذا ستصنع الفئران؟ ستأكل الأوراق، ستلتهم القط. هل أغنت الصورة شيئا؟ ولكن ائت بقط لا يقوى على أن يموء، ومن هزاله صار جملة من عظام يخيف أشد الفئران فتكا. حقيقة الشيء لا صورته ولا اسمه، ولا بد من الاسم والصورة، لا خلاف على هذا، ولكن هذا من أجل الوصول إلى الحقيقة. أين حقيقة المسلم؟ سل نفسك، هل أنت حقيقة تحصلت على حقيقة المسلم؟ تأمل في هذا مليا، عسى أن ينفعك الله به. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.